السلام عليكم خاوتي و j'espère راكم bien. موضوع هذا شباب بالبزاف وغادي نقص عليك النص تاع les tarifs تاع الفيزا تاعك. بزاف ناس يبغوا يديروا visa affaires. شاولا في ال visa affaires لازم له une invitation من l'Europe تجيه. شاولاو يديروا؟ يولاو يروحوا l'agence يدخل عنده يقول له خاصني invitation، يحسبها له مليون، يحسب لك l'invitation مليون صاحبي، minimum l'invitation مليون. وهما les agences هادو شي يديروا صاحبي؟ يدخل في le site يدوموندي invitation، يكونتاكتيهم par mail ويرسلوا له l'invitation gratuitement، وهو شي يدير؟ يعاود يقلبها لك مليون. سما لهنايا هو يعرف كيفاش يجيب l'invitation وانت ما تعرفش تجيب l'invitation. هذا ما كان. جبت لكم خوتي اليوم le site اللي تجيب منه l'invitation ويرسلوها لك par mail. انا مجربها في شحال واحد درت له invitation من قبل، نحكي على فاميلتي وصحابي وكاع كي كانوا يبغوا يديروا les demandes de visa، كنت نجيب لهم l'invitation gratuitement غير كيما هكا، une faveur في صحابي ولا فاميلتي ولا وشغل. هادي مجربها وفي 24 heures توصلك l'invitation تاعك صاحبي. غادي نعطيك le site ندخلوا له دروك وفهمك كاع كيفاش دير les étapes باش تجيب invitation gratuitement، تزيدها في ال dossier تاع visa affaires تاعك صاحبي وترونفورسي لك le dossier تاعك خويا، وباذن الله ان شاء الله ترفد الفيزا ان شاء الله. كاينه حاجة خوتي برحمة شوابي، قبل ما ندخلوا في ال site ونوري لكم كيفاش تجيب l'invitation، دعمونا في اليوتيوب خاوتي، دير abonner ودير j'aime في la vidéo و commenter خويا. C'est bon في la vidéo، ما تبغيش تكومونتي صاحبي ما عندك ما تقول، au moins دير j'aime. راك تفرج دير j'aime. vidéo تالي طلقته تعبت عليه مونتاج وصوالح وكاع، finalement لقيت فايت 1000 vues وكاين 40 j'aime. عيب خوتي، دعمني خويا باه انا نزيد تموتيفيني كيما هكا باه نزيد ندعمك اكثر واكثر. ما نطولش عليكم الهضرة خوتي، ندخلوا في ال site. Bon خوتي، ندخلوا في جوجل ونكتبوا لهنايا eventsay.com. تبع غاية صاحبي بتعرف الخطوات. eventsay.com، le site راه en anglais، نديروه en français خاوتي باش نفهمو غاية ونفهمكم غاية. انا درناه en français صح. هما les services، كاين intérêt général، كاين l'industrie، كيما l'industrie كاين bâtiment، architecture، travaux publics. هادو les architectes يديرو، كل واحد يدير على حساب ال domaine تاعه. Service كاين banque، assurance، investissement، informatique، télécom، technologie de l'information et des communications، agriculture، كاين agroalimentaire و agriculture، les pharmaciens، médecine، كيما واحد pharmacien يكليكي pharmacie. هادي حنا شا نديرو خاوتي؟ كيما اللي يخدمو القش وكاع les commerçants يديرو mode textile، mode habillement، textile، cuir، fourrure. سما حنا شا نديرو خاوتي؟ اللي عنده بطاقة فلاح يدير agriculture. هادي ندخلو في agriculture، agriculture machines agricoles. هادي مليحة باش بنادم واحد عنده بطاقة فلاح يروح يشوف معرض تاع les machines تاع الفلاحة. نديرو machines agricoles. هادي لاسبانيا بزاف خاوتي، اسبانيا مليحة كي دير demande تاع فيزا اسبانيا. هذا élevage، élevage تاع الماشية كاع. حنا نديرو machines agricoles، machines agricoles. كاين لهنايا خاوتي كاين salon international des machines agricoles et d'élevage تاع الفلاحة وتاع l'élevage تاع les moutons normalement كاع صح في اسبانيا. نكليكو عليه. كاين بزاف خاوتي، انا راني باه فيديو ما تجيش طويلة راني نديرها. كاين في l'Italie، كاين في ال monde complet، اي بلاد راك باغي فيها invitation عليك غير تخير le pays برك. شغل انا ما نبغيش نطول عليكم في les vidéos خاوتي، c'est pour ça ندخل في ال nom du salon Simac هذا، نكليكو عليه خاوتي. هذا Simac. دروك شادي صاحبي، دروك لهنايا تدخل عندك les coordonnées تاع المعرض Feira Internacional de Galicia، عندك l'adresse تاعه، عندك ال numéro téléphone. شغل je préfère دير ايميل، تكليكي على ايميل هذيك صاحبي وتدخل في الايميل تاعهم. هذا Feira Galicia، هيا تكتب objet، تكتب لهم لهنا يا صاحبي بال anglais. Je préfère اي دولة تبوستيلي عليها. تكتب en anglais صاحبي. انا راني مجربها وشحال من واحد جبت له invitation خاوتي، تكتب لهم باللي انايا فلاح، par exemple Google Traduction par exemple، باه ما تجيش la vidéo طويله. انا فلاح واريد المشاركة في معرضكم. ايا دير copier صاحبي ودير coller صاحبي، دير objet demande d'invitation، sinon دير participation à votre salon كيما هكا، ودير envoyer l'email صاحبي. 24 heures يرسلوا لك l'invitation تاعك، وزيدها في le dossier visa.